السلام عليكم. اليوم حبيت نبارطاجي معكم اون بتيت اكسبيريونس في البروجي نتاعي فان ديتود، كيفاش نديرو ان فرامانيتيك بور دي موتور اوفربورد، موتور بي ال دي سي. واش لازم نسحقو ان موتور اوفربورد؟ انا راني بلاصي ما نجمش نوريه لكم دركا، بيتاتر كاين كيما قال بروجي ندير لكم ان تيست. واش نسحقو بو ان فرامانيتيك؟ نسحقو ثلاثة من هاد لي سوا ديزون سي دي موسفيت بيبولار، هادو ثلاثة موسفيت بيبولار. هذا واش هذا ستا اي ار اف 540 ان، هذا لي تري بويسون. بون تلقاوه في السوق، ماشي زعما مشكله، هذا تلقاوه في السوق افيك 3 اي ار اف. نجمو نديرو بي نديرو ان فرامانيتيك. بون نسينا نرسم لكم هنايا، نوري لكم الشيما تو دابور كيفاش يصرا، ومن بعد نمشيو لا رياليزاسيون. بعد كي نكمل لا رياليزاسيون نديرو ان بتي تيست في لافان تاع البروجي، ماشي في لافان لا فيديو. مي سيتها صح مارش، ماشي زعما صح. هذا موسفيت الاول. بون ما نضحكوش على الرسم تاعي. بون اللي دي هنايا واش هي اللي دي هنايا الفرامانيتيك. بون حاجه الاولى هنا واش نديرو، لازم نديرو ان شانتاج لهذا، هذا مع هذا مع هذا كاع في خطوه واحده. وين ندوه ل 5 فولت. هنا في الانتريبتور ندوه ل 5 فولت. ومن بعد واش ندو هذا مع هذا مع هذا. واش نديرو هنايا ندوه الجي ان دي، هنا ندوه الجي ان دي. ومن بعد واش ندير هادي لا فاز 1، هادي لا فاز 2، هادي لا فاز 3. واش نديرو تانيك؟ نديرو ان بوتونسيومون، ديفيزور دو طونسيون، باردون نديرو ان ديفيزور دو طونسيون. نديروها هنا واحد لا ريزيستونس بشحال، اونفان ماشي هنايا، هنا اونفان سي لا ميم شوز، سي لا ميم شوز. لازم نديروها تاع 4.7 كيلو اوم، لا ريزيستونس 4.7 كيلو اوم، سي لا ميم شوز. دي فوا سا عاريبه شويه. نديرو ان ريزيستونس تاع 4.7. الو لو برينسيپ هنا واش هو؟ كي هنا الانتريبتور راه مفتوح، يتمشى نورمال عادي. هذا يدير يتمشى عادي، صافي دير راه يتمشى الجي ان. اش كنبلعو على الانتريبتور؟ اون فوا نبلعو على الانتريبتور يصرا ان بتي كورت سيركوي. اونفان لومبيراج ما يطلعش بزاف، اختار لي كي دير ان كورت سيركوي. الحاجه الاولى اللي صرا هو يطلع لومبيراج. انت كي دير ان كورت سيركوي هنايا صافي لي موتور اوفربورد واش يصرا ليهم؟ كانوا اون روتاسيون الكتريك. كي دير ليهم ان كورت سيركوي بهاد لو شيما، دير لها كورت سيركوي صافي دير واش يولي يبدا يمد اون انرجي الكتريك. صافي دير يولي من ميكانيك لينيرجي الكتريك. صافي دير يطلع واحد لومبيراج امتي زعما يطلع لبيك يعاود يهود، ماشي ما يكونش كونتيني زعما ما يستمر، يطلع لبيك يعاود يهود. الو واش يصرا هنايا؟ نجم اليمونتي بي اون بتيت لاد ولا اون بتيت لامب تاع 12 فولت باغ اكزومبل تاع الوطن، ولا بصح هنايا كي كورت سيركوي على بها درنا بوتونسيوميتر باش ما يصراوش دي بروبليم. يديفيزا داك لو كورون، داك لو كورون يديفيزا ينقص عليه 5 فولت. انا منين نجيبها؟ انا 5 فولت نجيبها من دي كارت بي ال دي سي ولا من راسبيري. راسبيري عندها 5 فولت، عندها واحد
بين اوت يمد 5 فولت، نجم ندير له 5 فولت. الور هنا واش يصرى يتكورت بلوس مع الموا، كي سيكورتو بلوس مع الموا يصرى ان بتي فريناج مانيتيك، يصرى نعاودها ان فريناج مانيتيك باللي فاز، يصرى فريناج مانيتيك باللي فاز على بها كي صرا مانيتيك فرا مانيتيك بار لي فاز بدا يمد لك من انرجي الكتريك. الور هو يفهمها انرجي ميكانيك بهذيك لي نيرس اللي كانت فيه، هذا نقول لك بهذيك لي نيرس اللي كانت فيه، هذيك لا روتاسيون عنده ستون فورس ميكانيك، صافي دير هو يخرجها لك في الجهه الاخرى اون فورس الكتريك. سي بور سا لومبيراج يطلع بور ان بتي بيك بصح اون دوري تاع اون سكوند ماكسيموم. هذا هو لو برانسيب. درك نمشيو للمونتاج. بون هادو هما رانا كملناهم، درنا زوج كل واحد لشاك موتور. الور هذا الموتور هذا موتور دو الشيما غير هذا، بعد ندير لكم الشيما، بعد ندير لكم الشيما نتاعها في لا فوتو وتشوفوها، دخلوا في لا ديسكريبسيون. بون لو روج هو 5 فولت، النوار هو جي ام بي، عندنا لي ريزيستونس هنا تاع الاخر ديفيزي دو طونسيون، لا ميم شوز هنايا لو روج، عندنا لي فيل تاعنا جون فير بلو، هادو يمشو الموتور فورورد بي ال تي سي. الور من بعد يصرى هذاك اللي قلنا سوا ديزون ستان كورت سيركوي، ولو تيست نتاعنا هاوليك كيفاش نخدمو من المرول لا ستوديو نتاعهم. الور لو تيست هذا كاع يصرى ان شاء الله في لا فان تاع لو بروجي، ان شاء الله تشوفوه تبعونا و بيس. الى عجبكم بارطاجو، ديروا ان بتي جيم.